الفوج الأول مدفعية، استهداف عصابات الأسد في مدينة الشيخ مسكين 23/1/2016، صد الهجوم المجوسي. استهداف عصابات الأسد في مدينة الشيخ مسكين، الفوج المدفعية لصد الاقتحام المجوسي 23/1/2016. لا لا لا، مستحيل مستحيل. صاروخ يا زلمة. بلشت. الله اكبر الله اكبر. معليش معليش. عليهم عليهم عليهم. هو هذا منطقة الجيش كلياته. لا لا، قول له الجيش كله. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. 400 100%. الله اكبر. لا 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 لا، قول له قول له في الجيش شلون كله. اخوي هون الجيش عقبالي يا ابو عبد الله، الجيش عقبالي 100% 100%. يا معاذ معاذ. سامعك سامعك.